الطريقة الأمثل إنه نحن أول حاجة ما نكون عدوانيين، كويس؟ لأنه مقابلة العدوانية بعدوانية بتخلّيها تكون more aggressive. طيب، فهي مسألة تربية وتوعية لأولياء الأمر للمربيين قبل الطفل نفسه، وأنا باقصد هنا الأب والأم والمدرسين. أنسب طريقة عمل ويا يعني والدي ويا الطفل الثاني مثلا، ما أقعد أقول له إن هذا أخوك، لا أنت أحسن عن أخوك، أباك تصير نفسه بالأحسن يعني. أعطيه يعني تشجيعات للطفل، مثلا بوديك المكان الترفيه المكاني إذا كنت أحسن، بعطيك هدية الفلانية إذا أنت كنت شطرت بالمدرسة، عشان ما تكون عدواني بهالطريقة. بفضل ان هو يتعامل في الطفل الاول يده هو كطفل، ومن ثم تتعاملي معاه على طول ان هو تحسسيه بثقته في نفسه، وان هو دايما يكون بتظهري فيه الناحيه الايجابيه اكتر من الناحيه السلبيه. بالطريقه ديت هنحاول نخف انه ما يكونش عدواني. الطريقة الأنسب تجاهله، يعني إنه أنت تلبي له بس بدون ما هو يحس إنه أنت عشان هو صار عدواني أو عشانه بكى إنه أنت لبيتي له. بقدر الإمكان نحقق له اللي بده إياه بس بدون ما نعطيه كل شيء. يعني الطفل العدواني لازم يتعاملوا معاه ان احنا نقلل نسبة الحاجات السلبية اللي هو بيشوفها، زي الألعاب اللي هو بيشوفها دي بتبقى وحشة جدا، لازم يكون في حد منها. لازم يكون في مراقبة عليها، مراقبة على الكرتونز والحاجات دي على حسب سن الطفل اللي هو والحاجات اللي هو بيشوفها، لازم يبقى في مراقبة عليها، ولو هو ابتدى خلاص متعلق بالحاجات دي لازم يكون في عقاب معاه.